Toujours dans le cadre de la statistique, on va voir aujourd'hui régression linéaire. Alors le problème est d'étudier l'influence d'une variable quantitative x sur une autre variable quantitative y. Ça veut dire on va étudier تأثير ديال واحد الفاريابل x على واحد الفاريابل واحد اخر y. الفاريابل الاول x تتسمى الفاريابل explicative ou bien on dit exogène. Deuxième variable y, on appelle ça variable expliquée المشروح ou bien endogène. Ça veut dire أننا تنشرحوا y عن طريق x. يعني إلا بغينا نعرفوا كيفاش يتغير y تنعرفوه عن طريق x لأن لا تغير x تبدل لنا y. Bien. Alors, pour résoudre ce problème, on a réalisé une expérimentation qui consiste à étudier le chiffre d'affaires en millions de dirhams et le bénéfice annuel aussi en millions de dirhams. Bien. Alors, هنا باش نعرفوا هاد الريلاسيون اللي كاينه ما بين ولا نديروا ليتود ديال الريلاسيون entre deux variables. خدينا هنا ان اكزومبل اللي هو لو شيفر دافير والعلاقه ديالو بالبينيفيس انويل. هنا اون جينيرال تنعرفوا بان كاينه علاقه ما بين الارباح ولو شيفر دافير اللي هما الحجم ديال المبيعات. بيان حنا تعرفوا انه شحال ما طلعوا المبيعات ديالنا شحال ما تطلعوا الارباح لان الارباح هي جزء من الثمن ديال البيع. بيان الوغ هنا الا شفنا هاد اكزومبل ديال هاد الطابلو عندنا لو شيف دافير 10 14 24 30 38 44 يعني هنا عندنا لو شيف دافير غادي وتيطلع يعني اون اوغمونطاسيون. الا لاحظنا البينيفيس انويل حتى هو لا ميم شوز سا في دير شحال ما طلع لو شيف دافير تنلاحظوا بان البينيفيس حتى هو تيطلع. الوغ هنا السؤال اللي تنطرحو واش كاينه اون غولاسيون ما بين هاد لي دو فاريابل اللي هما لو شيفر دافير اكس و البينيفيس انويل. بيان سور كما قلت حنا ربما تنقولوا بان راه كاينه واحد الغولاسيون ولكن خصنا ناكدوها دون مانيير اللي هي سيونتيفيك اون سو بازون سور لي ميثود statistiques. Plus le chiffre d'affaires augmente, le bénéfice annuel augmente aussi. Alors, شحال ما طلع le chiffre d'affaires, تطلع le bénéfice annuel. Alors, peut-être qu'il existe une relation croissante entre le chiffre d'affaires et le bénéfice annuel. Relation croissante, ça veut dire que les variables ديالنا بجوج تمشيو في le même sens. Ça veut dire من تطلع x تطلع تا y. Alors هنا تنقولوا une relation croissante. Bien, alors on peut poser les questions suivantes. عندنا مجموعة ديال الأسئلة اللي ممكن نطرحوا. Existe-t-il une relation entre les deux variables? Ça veut dire واش كاينه شي relation ما بين les deux variables. Quelle est la nature de cette relation? شنو هي الطبيعة ديال الريلاسيون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ Quel est le degré de liaison? شنو هي القوة ولا الشدة ديال العلاقة ما بين les deux variables? Et finalement, si on connaît le chiffre d'affaires, إلا عرفنا le chiffre d'affaires واش نقدروا أننا نديروا des prévisions ولا des estimations على البينيفيس annuel. Bien, alors هادو أربعة ديال الأسئلة اللي غنحاولوا أننا نجاوبوا عليهم à travers le cours ديالنا. Bien. Alors أول حاجة اللي ممكن أنهم يطلبوها منكم أنك tracer le diagramme de régression. Alors هنا diagramme de régression de y en fonction de x. Alors هنا تنطراسيو y بدلالة x. Alors le diagramme de régression ديالنا عطانا هاد النتيجة اللي تتشوفوها قدامنا. Alors bien sûr هنا شنو درنا فلاكس دي زابسيس يعني في المحور الافاصيل حطينا لو شيفر دافير اللي هو هادو لي زيكس اي ديالو او فلاكس دي زوردوني هنايا فلاكس دي زوردوني يعني محور ديال الاراتب حطينا البينيفيس انويل. بيان الو هنا مشينا ب 5 0 5 10 15 انسي دي سويت وبالنسبه للبينيفيس انويل مشينا بجوج جوج 4 6 8 ديما تنختار ليشيل اللي غيسهل عليا انني نلقى فاسيلمون لي بوين ديالي. هنا من تراسينا لو دياغرام دو ريغريسيون ديالنا تيبان لينا تقريبا بان لي بوين ديالنا غاديين في واحد شبه مستقيم يعني ماشي مستقيم 100% ولكن واحد لا ريلاسيون اللي هي شبه مستقيميه ما بين x و y. الوغ هنا هذا تيتسمى لو نيواج سا سكون ابل لو نيواج دو بوين هو النيواج ديال اللي تعطيهم لك النقاطات اللي تتحطوا. بيان الوغ هنا هاد لو نيواج ديال لي بوين ديالنا خرج لينا على واحد الشكل اللي هو تقريبا مستقيم. بيان الوغ سا سكون ابل لو دياغرام دو ريغريسيون. بيان الوغ هنا droite de régression linéaire. droite de régression linéaire هو داك المستقيم اللي تيكون اقرب مستقيم لجميع النقط اللي تتكون عندي. الو هنا تنحاولوا اننا
نلقاو المستقيم الاقرب لجميع النقط. هنا باش نلقاو هاد المستقيم اللي هو غيكون الاقرب لجميع النقط اللي عندي، كاين بزاف ديال لي ميثود، ولكن باغمي لي ميثود اللي هما تري زيتيليزي ولا لا ميثود لا تري اللي تنستعملوها بزاف هي لا ميثود دي موندغ كاري. Bien. Alors هنا le nuage de points obtenus rassemble beaucoup à une droite. يعني هذيك النقط اللي خرجوا لنا تيشبهوا واحد المستقيم تقريبا المستقيم. الوغ في هذه الحاله ممكن اننا نلقاو المعادله ديال هذا المستقيم هذا، صافي المعادله ديال المستقيم اللي هو اقرب للنقاط ديالي. تنعرفوا بان المعادله ديال المستقيم تتكون على شكل اللي هي y ايغال ax plus b ax plus b. Alors, à travers la méthode de la régression linéaire ou bien de l'ajustement linéaire, permet donc de déterminer la droite qui s'ajuste au mieux aux valeurs observées. يعني تنحاولوا باش اننا نلقاو داك المستقيم اللي تيكون اقرب لجميع النقاط اللي عندي، على اساس اننا تنحاولوا ما امكن اننا نمينيميزيو من لي زيرور، لان شحال ما بعد المستقيم على النقطه ديالي شحال ما تتزاد نسبه الخطا. اذا هنا لا بغينا نقللوا ولا نسبه الخطا تكون قليله بزاف، خصنا نلقاو المستقيم الاقرب للنقاط اللي عندي. وفي هذه الحاله كما قلت تنستعملوا une méthode ce qu'on appelle la méthode des moindres carrés. Alors la méthode des moindres carrés c'est une méthode d'ajustement qui consiste à minimiser les erreurs. علاش؟ لان غتعطينا المستقيم اللي هو اقرب للنقط ديالي، يعني التباعد ما بين النقط ديالي والمستقيم غتكون قليله بزاف، اللي غتخلي بان الاخطاء تكون قليله، لان النسبه ديال الخطا تكون قليله بزاف. بيان. الوغ باش نلقاو هاد المعادله ديال هاد المستقيم، طبيعة الحال لان حنا بالنسبه لينا في المعادله المستقيم اللي هي y ايغال ax بلس b، بالنسبه لينا y و x تنعرفوهم هما لي دوني ديالنا لي زيغاك اي ولي زيكس اي، ولكن المجاهيل بالنسبه لينا في هذه الحاله اللي هما a و b. الوغ صافي خصنا نكالكولو a وخصنا نكالكولو b. تنستعملوا هاد لا ميثود دي موندر كاري، ومن خلالها تلقاو لي كونستانت ديالنا اللي هما a و b. طبيعة الحال سي تري فاسيل دي فورمول ا ابليكي. Alors هنا A, pour calculer A, تنستعملوا هاد لا فورمول هادي A égale quoi? Égale la somme de I égale à 1 jusqu'à K، يعني من أول موداليتي حتى لآخر موداليتي ديالك ديال لي زيكس إي مضروبة في لي إيكغيك إي، يعني تنجمع لا سوم ديال لي زيكس إي مضروبين في لي إيكغيك إي موان N غونت N. تنعرفو غونت N هي لو نومبر دي زوبسيرفاسيون، لأن علاش هنا تنتعاملو مع دو سيري ستاتيستيك، série statistique X et une série statistique Y. Alors, on a le cas d'une série statistique, N تساوي لنا le nombre d'observations. شحال من عندك من observation. Alors, moins N multiplié par X bar اللي هو la moyenne ديال X et Y bar اللي هو la moyenne ديال Y، يعني les données ديالك Y. Bien, مقسومين على ايش؟ مقسومين على la somme de I égale à 1 de XI au carré، يعني تجمع la somme ديال les XI au carré moins grand N multiplié par x bar au carré. Alors tout simplement هنا تنطبق هاد الفورمول هادي ديالي باش نكالكولي A، ou bien بطريقه واحده اخرى A égale quoi? Égale la covariance de x y. Covariance ça veut dire la variance entre les deux variables en même temps. Alors covariance x y divisé à la variance de x. La variance de x. La variance qui شفنا في les caractéristiques de dispersion، راه قرينا la variance. إذا هنا pour calculer h شنو تدير covariance de x y divisé par la variance de x. بالنسبة لنا la covariance x y، إذا بغيتي la covariance شنو تدير؟ تتحسبها بهاد الفورمول هادي. Alors la covariance x y تساوي لنا 1 sur n، n toujours هو le nombre d'observations multiplié par la somme de i égale à 1 jusqu'à k de x i y i. يعني هنا تتجمع لا سوم ديال لي زيكس اي ايكغيك اي وتتقسمها على ان، عاد تتنقص منها. عقلوا على الترتيب راه مهم بزاف. اذا هنا باش نحسب لا كوفاريونس تنحسب لا سوم ديال لي زيكس اي ايكغيك اي هي الاولى، يعني تندير اكس كل اكس اي في ايكغيك اي وتنجمع لا سوم ديالهم، ومن بعد تنقسمهم على ان اللي هو لو نومبر توتال ديال لي زوبسيرفاسيون ديالي، موان عاد تندير ناقص اكس بار مضروبه في ايكغيك بار. بيان، الوغ تعطيني الكوفاريونس وتنقسمها على لا فاريونس دو اكس. هنا اللي نسى على لا فاريونس يرجع لو كور ديال الديسبيرسيون، تنقسمها على لا فاريونس دو اكس تعطيني ا.
طبيعي الحال خدمت بهاد الفورمول ولا خدمت بهاد الفورمول راه تعطيني لو ميم ريزولتا. بيان، الوغ هنا لقينا ا، دابا نمشيو باش نكالكولو بي دوزيام كونستونت. الوغ بور كالكولي بي ايغال كوا؟ ايغال y بار اللي هو لا موين اريثميتيك ديال y موان ا. ا هي هادي اللي كالكوليتي، هي اللي حسبتي هنا، يعني ملي غتلقى هنا غتخدم بها. اذا هنا لا غلطتي في ا طبيعه الحال غتغلط في بي، لا ا كانت غلطه راه بي غتكون غلطه. الوغ هنا تناخذ هاد ا اللي خرجت ليا وتنضربها في اكس بار، يعني في لا موين اريثميتيك ديال اكس. سي بيان. الوغ هنا تنكالكولي ا و بي. الوغ ملي تنكالكولي ا و بي في ديك الساعه تنقدر نلقى سكون ابل droit de régression. داك الدغوات ça veut dire داك المعادله ديال داك المستقيم. سي بيان. الوغ هنا تتولي بالنسبه لك يعني الدغوات ديالك ولا ليكواسيون، يعني المعادله ديال المستقيم ديالك، ليكواسيون ديال الدغوات تتساوي لك y تتساوي a، يعني القيمه اللي لقيتي ديال a مضروبه في x زائد b، يعني القيمه اللي لقيتي ديال b. وهكذا تتكون عندك سكون ابل ليكواسيون دو droit de régression. Alors, باش نفهموا هادشي اللي شفناه دابا غندوزو ان اكزومبل باش نطبقوا فيه les formules ديالنا. Alors, en se basant sur le tableau qui représente le chiffre d'affaires et le bénéfice annuel. Alors, تبازينا على الطابلو اللي شفناه comme exemple اللي فيه le chiffre d'affaires et le bénéfice annuel. Alors, العمل اللي مطلوب منا premièrement calculer la covariance. On doit calculer la covariance. Deuxièmement, trouver l'équation de la droite de régression. يعني خصنا نلقاو المعادله ديال داك المستقيم اللي هو اقرب النقط ديالي. بيان. الوغ هنا حطيت لي دوني هنا لي زكس اي و لي y اي. الوغ لي زكس اي تمثلوا لنا لو شيفر دافير بيان سور، اي y اي تمثلوا لنا البينيفيس انويل. غير في الطابلو ديالنا كانوا محطوطين اوريزونتالمون، الوغ دابا غنحطوهم هكذا فيرتيكال. الوغ هنا اكس اي جمعت التوتال ديالهم، صافي درت 10 زائد 14 زائد 24 زائد 30 زائد 38 زائد 44 عطاتني 160. هنا توتال ديال لي زكس اي، وهنا عندي توتال ديال لي زيغاك اي، صافي درت 2 زائد 3 زائد 6 اللي غنحتاجهم زائد 8 زائد 10 زائد 12 عطاتني 41. هنا تنعرفوا في لي فورمول ديالنا سوا ديال الكوفاريونس ولا ديال الدروا دو ريغريسيون غنحتاجوا لا موين اريثميتيك ديال اكس ولا موين اريثميتيك ديال y. داكشي علاش بديت بهم هما الاولين. بيان. الوغ بور كالكولي لا موين اريثميتيك اللي هو x بار ايغال 1 sur n لا somme de i égale à 1 jusqu'à k multiplié par xi. علاش خدينا هاد الفورمول؟ لان حنا تنتعاملوا مع اون سيري ستاتيستيك ولا تنقولوا دوبل سيري ستاتيستيك لان عندنا ديال لي زكس اي و لي y اي. الوغ هنا x بار ايغال 1 sur n لا somme de i égale à 1 jusqu'à k de xi. الوغ بالنسبه لي x بار ايغال كوا؟ ايغال 1 sur 6. 6 شنو هو غون 10، وتنعرفوا في السيري ستاتيستيك كما قلت ديجا ان تيكون هو لو نومبر دوبسيرفاسيون، تتحسب شحال عندك من اوبسيرفاسيون. الوغ هنا عندي 1 2 3 4 5 6 ديال لي زوبسيرفاسيون، وديما هاد العدد ان كما تيكون بور اكس تيكون بور y لا ميم شوز. اذا هنا 1 على 6 مضروبه في لا سوم ديال لي زكس اي، هما اللي جمعتهم هنا لا سوم ديال لي زكس اي. اذا الا جمعنا لي زكس اي كاملين غيعطيني 160 مضروبه في 160. اذا هنا 160 مقسوم على 6 غتعطيني اكس بار تساوي 26.67. بيان. لا ميم شوز بور y بار. Alors on a y bar égale 1 sur n, la somme de i égale à 1, pardon, de i égale à 1 jusqu'à k de y. إذا هنا 1 على 6 لا ميم شوز اللي هو لو نومبر دوبسيرفاسيون مضروب في لا سوم ديال لي y. حنا ملي جمعنا لي y كاملين عطانا 41. إذا هنا 41 مقسوم على 6 عطاتنا y تساوي 6.83. الوغ لو ترافاي اللي هو نورمالمون مطلوب منا راه هو لو كوفاريونس، ولكن حنا باش نكالكول لا كوفاريونس تنحتاجو x بار و y بار، ça veut dire la moyenne arithmétique ديال x و ديال y. Bien. Alors on passe maintenant la formule ديالنا ديال الكوفاريونس. Alors covariance x y égale 1 sur n la somme de i égale à 1 jusqu'à k de xi y moins x بار y بار. Alors كما قلنا ديما خصنا نعرفوا الترتيب ديال العمليات. Alors هنا حطيتهم لكم انا اونتر بارونتيز علاش باش يكونوا لكم واضحين. الوغ اول حاجه غنحسب هذا الجزء هذا اللي هو 1 على n ملتيبلي بار لا سوم دو اكس اي y. الوغ هنا 1 سور n طبيعه الحال غون n بالنسبه ليا في هذه السيري هو 6. اذا 1 مقسوم على 6 مضروب في لا سوم ديال اكس اي y اي.
الوغ لا سوم اكس اي ايكال اي حسبتهم هنا في الطابلو. تو سامبلومون شنو تندير اكس اي مضروبه في ايكال اي. مثلا هنا 10 في 2 عطاتني 20، 14 في 3 42، 24 في 6 144، 30 في 8 240، 38 في 10 380، و 44 في 12 هي 528. الوغ هنا حسبت لي زيكس اي ايكغيك اي سي بيان، مي انا محتاج لا سوم ديالها، خصني نجمع لا سوم. اذا جمعت لا سوم 20 زائد 42 زائد 144 240 زائد 380 زائد 528 عطاتني 1354 باردون 1354 اللي هو لا سوم ديال لي زيكس اي ايكغيك اي. بيان، وحطيتو هنايا موان اكس بار اللي هو 26.67 مضروب فاش في ايكغيك بار اللي هو 6.83. اذا هنا 26.67 مضروبه في 6.83. هنا غنبسط بطبيعه الحال، غنحسب هاد لابارتي هي الاولى غتعطيني 225.67 ناقص هاد لابارتي الثانيه غتعطيني 182.16. اذا هنا شديت 1354 قسمت على 6 عطاتني 225.67 وضربت هنايا بطبيعه الحال هنا ناقص، وضربت 26.67 في 6.83 عطاتني 182.16. اذا لا كوفاريونس ديال اكس ايكغيك تتساوي 43.51. هذه هي لا كوفاريونس. بيان سور حسبت لكم لا كوفاريونس لان ما سبق ليناش اننا شفناها. الوغ هذه هي الفورمول ديالنا وهذه هي الطريقه ديال التطبيق ديالها. الوغ هنا غندوزو للجزء الثاني من السؤال اللي هو trouver ou bien calculer l'équation de la droite de régression. خصنا نلقاو l'équation ديال droite de régression. حنا تنعرفوا المعادله ديال اي مستقيم اللي هي y تساوي ax plus b. alors هنا on doit chercher a et b, les constantes a et b. bien, alors غنطبقوا la formule ديالنا اللي هي a égale la somme de i égale à 1 jusqu'à k de x y i moins n x bar y bar divisé à la somme de i égale à 1 jusqu'à k de xi au carré moins n x bar au carré. واخا تتبان هي صعيبه راه سهله، سي تري فاسيل. نطبق غير شنو محتاج. الوغ محتاج اول حاجه لا سوم ديال اش ديال لي زيكس اي اي، ديجا حسبناها. بالنسبه لينا هنا لا سوم المجموع ديال اكس اي اي تيساوي لنا 1354. شو 1354 ها هي حطيتها 1354 ناقص شنو؟ ناقص ان غرونت ان اللي هي 6. ها هي 6 مضروبه في اكس بار اللي هي 26.67 في ايكغيك بار اللي هي 6.83. طبقنا هذا الشيء ان اكس بار ايكغيك بار، ان هي 6 اكس بار 26.67 ايكغيك بار هي 6.83 اللي سبق لنا حسبناهم. ديفيزي على ايش؟ على لا سوم. هنا لا سوم ديال اكس اي او كاري، هنا خصك تحسبهم لي زيكس اي او كاري. الو هنا بالنسبه ليا اكس اي او كاري غنشد كل اكس اي وردها او كاري. 10 اس 2 هي 100، 14 اس 2 هي 196، 24 اس 2 هي 576، 30 اس 2 900 لا ميم شوز، 38 اس 2 هي 1444 اي 44 على لا بويسونس 2 اس 2 هي 1936. سي بيان، مي انا محتاج لا سوم ماشي كل وحده بوحدها، لا سوم المجموع ديال لي زيكس اي او كاري. اذا جمعت لا سوم ديال لي زيكس اي او كاري كاملين جمعتهم عطاني 5152. سي بيان، هي اللي خديت هنا، ها هي 5152 اللي هي لا سوم ديال لي زيكس اي او كاري موان حطيت لكم اونتر بارونتيز علاش باش يكونوا واضحين، ان اللي هي 6 مضروبه في اكس بار او كاري، يعني لا موين اريثميتيك ديال اكس او كاري اللي هو 26.67 او كاري. الوغ ملي تنحط لي دوني ديالي هكذا تيبقى ليا انني نبسط لي كالكول ديالي. الوغ هنا غتبقى عندي 1354 لا ميم شوز. هنا من جينا بسطناهم بالنسبه لينا هنا البسط ديالنا خرج 261.06. يعني حسبنا درنا 1354 ناقص هاد الشيء كامل حسبناه يخرج ليا 261.06. وبالنسبه ليا في المقام ديالي عاوتاني بسطت لي كالكول ديالي خرجوا ليا 884.27. 884.27. اذا هنا من حسبت لقيت ا تتساوي ليا 0.29. اذا ا تتساوي 0.29. بيان. الوغ بي
بي قلنا لا فورمول ديالها شنو تتساوي لنا إيكغيك بار اللي هو لا موين أريثميتيك ديال إيكغيك موان أ اللي هو 0.29 ها هو 0.29 مضروب فاش في إكس بار اللي هو 26.67. إذا بالنسبة لي هنا إيكغيك بار هي 6.83 ناقص أ اللي هي 0.29 مضروبة في إكس بار اللي هو 26.67. هكذا بي خرجت ليا ناقص 0.9 ناقص 0.9. إذا هنا بالنسبة ليا l'équation de la droite de régression اللي نورمالمون هي y égale a x a x. إذا a بالنسبة ليا هي 0.29 x a x بلس b. غير هنا بلس هنا خرجت ليا b بالناقص. تنعرفوا زائد الناقص هي ناقص. إذا زائد ناقص غتولي لنا ناقص. إذا هنا ناقص هي نورمالمون راه زائد بي ولكن زائد ناقص غتولي لنا ناقص. إذا هنا ناقص 0.9 اللي هي بالنسبة لنا هي بي. ألو هنا بالنسبة لنا l'équation de la droite de régression égale y égale 0,29x moins 0,9. هذه هي l'équation de droite de régression. C'est bien. Alors هنا غندوزو المسألة الثانية ولا الأسئلة ديالنا اللي كنا سولناهم. قلنا بعداك واش كاينة اون غولاسيون وقلنا شنو هي لا فورس ولا القوة ديال هاد الغولاسيون. وقلنا ثالثا لا ناتور ديال هاد الغولاسيون يعني واش بوزيتيف ولا نيجاتيف سافدير واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. وقلنا واش ممكن نديرو دي زيستيماسيون. بيان الوغ هنا باش نقدروا اننا نجاوبوا على هاد الأسئلة كاملة تنكونوا محتاجين نكالكوليو سكون نابيل لو كوفيسيون دو كوريلاسيون linéaire. Le coefficient de corrélation linéaire. Alors, le coefficient de corrélation linéaire a pour objet de détecter et décrire la relation entre deux variables. Alors, أولا تبين لنا واش كاينه شي relation ما بين x و y. هذه الحاجة الأولى. ثاني حاجة décrire la relation. Ça veut dire تعطينا la nature de la relation. طبيعة الرelation. يعني واش croissante ولا décroissante. Troisièmement, et de mesurer l'intensité de la liaison. يعني هنا تقدر انه يقيس لنا القوه ديال ولا الشده ديال العلاقه ما بين لي دو فاريابل اللي هما x et y. اذا هنا بامكاننا اننا نجاوبوا على ثلاثه الاسئله الاولين اللي قلنا. نرجعوا للاسئله. هنا في الاسئله ديالنا قلنا existe-t-il une relation. غيجاوبنا عليهم شنو غيجاوبنا عليهم le coefficient de corrélation. Deuxièmement, la nature de relation. Aussi, et le degré de liaison. L'intensité de la relation ma بين les deux variables. Alors, هاد الأسئلة كاملين غيجاوب لنا عليهم un indicateur واحد هو ce qu'on appelle le coefficient de corrélation linéaire. Alors, pour calculer le coefficient de corrélation linéaire, تنحتاجو هاد الرelation هادي. Alors, R égale quoi? Égale la somme de I égale à 1 jusqu'à K de X, Y, I moins n x بار y بار. الوغ هنا البسط ديال الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير راه بحال البسط ديال ا نفسه راه هو نفسه. ملي تنجي نكالكولي ا لاحظوا هنا الفورمول ديالنا بالنسبه ل ا يعني راه البسط اللي عندك هنا في ا راه هو نفسه اللي عندك في الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير. هذا تيسهل لينا الحفاظه لان سي لا ميم شوز. بيان شنو تيتغير المقام. الوغ هنا بالنسبه لينا مقسومه علاش على الغاسين كاري ديالاش ديال la somme de i égale à 1 jusqu'à k de xi à la puissance 2 moins n x bar à la puissance 2. C'est clair? Multiplier مضروبة فاش في الغاسين كاري ديال la somme de i égale à 1 jusqu'à k de yi à la puissance 2 moins n y bar à la puissance 2. alors هنا تطبق هاد الفورمول هادي بالضبط. الوغ هنا بالنسبه لينا كما قلنا البسط ديال الكوفيسيون دو كوريلاسيون راك بحالو بحال ا. اذا هنا خدينا لا سوم دو اكس اي ايكال اي كما شفناها قبيلات اللي تتساوي لنا 1354 ناقص ان اللي هي 6 في اكس بار اللي هو 26.67 مضروبه في ايكغيك بار اللي هو 6.83. نفس الكالكول بحال ا في البسط. بيان رجعوا دابا للمقام مقسومه على لا سوم مقسومه على الغاسين كاري كما تنشوفوا هنايا. الغاسين كاري ديالاش هذه اللي هو لا سوم ديال اكس اي او كاري. لا سوم ديال اكس اي او كاري.
الوغ بالنسبه لينا كما شفناهم قبيلات لا سوم ديال اكس اي او كاري هو 5152. راه حسبناه هنا في الطابلو كما شفناه قبيلات هي 5152 اللي هي لا سوم ديال اكس اي او كاري. سي بيان موان بطبيعه الحال هنا موان ناقص هنا 6 اللي هو ان، هاد ان اللي هو 6 اللي هو لو نومبر دوبسيرفاسيون ملتيبليي مضروبه فاش في اكس بار اللي هو لا موين اريثميتيك 26.67 او كاري. وما نساوش الغاسين كاري الله يرضي عليكم الغاسين كاري لان ملي غنحسب هادو غندير لهم الغاسين كاري ديالهم مضروبه فاش كي بحال اللي درنا الاكس غنديروا الايكغيك حتى هو لا سوم ديال اش هي لا سوم ديال ايكغيك اي او كاري. يعني ضروري خصني نحسب الايكغيك اي او كاري كما حسبتهم هنايا في الطابلو ديالي ايكغيك اي او كاري. شوم ايكغيك اي او كاري يعني شديت الايكغيك اي ودرتهم او كاري. ها هي جوج او كاري هي 4 3 أس 2 هي 9 6 أس 2 36 8 هي 64 10 أس 2 100 و12 أس 2 هي 144. وانا خاصني لا سوم ديال ايكغيك اي او كاري. الوغ شنو درت هنا جمعت لا سوم ديالهم لا سوم عطاتني 357. سي كلير بيان. اذا لا سوم ديال ايكغيك اي او كاري هي 357. صافي عرفتوا ملي جبنا 357 هي لا سوم ديال ايكغيك اي او كاري موان ان اللي هو لو نومبر دوبسيرفاسيون ديما في هاد ليكزومبل عندي هو 6 مضروب فاش في ايكغيك بار او كاري يعني لا موين اريثميتيك ديال ايكغيك كما حسبناه او كاري اللي عطا 6 اللي عطانا 6.83 او كاري. بيان الوغ من حطيت لي دوني ديالي خصني نركز مزيان لان علاش تعرفوا الا غلطنا في الكالكول ديالنا راه كلشي غيطلع غلط. الوغ بوغ سا خص التركيز ديالنا يكون مزيان في لي كالكول. بيان الوغ غنبدا نبسط لي كالكول ديالي. الوغ بالنسبه للبسط هو 1354 ناقص 1092.94 اللي هي هاد الكالكول هذا. اذا هادو كاملين خرجوا ليا 1092.94. بيان الوغ المقام حسبت لقيت بان الغاسين كاري ديال هاد لي كالكول ديالي هو 29.74 مضروبه في الغاسين كاري ديال لا سوم ديال ايكغيك اي موان ان ايكغيك بار او كاري. الوغ هاد الكالكول هادو خرج ليا 8.78 غتحسبوا تو سامبلومون. اذا في هاد الحاله ار خرج ليا 0.99 ودي كالكول يعني دي شيفر واحد اخرين. بالنسبه ليا تناخذ غير دو شيفر ابري لا فايغول. وهنا بالنسبه لينا ما ديروش لاغونديسمون لان بيسكو ار ما خرج لياش تيساوي واحد ما يمكنليش نديرو واحد. سي بيان لان ار لا خرج تيساوي واحد عنده واحد المعنى وحنا بيسكو ما خرج لناش واحد اكزاكتومون ما نديرش لاغونديسمون. فهنايا في الكوفيسيون دو كوريلاسيون خرج ليا ار تيساوي 0.99. بطبيعه الحال هاد لا فالور اللي خرجت لينا ديال ار اللي هو لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير عندها معنى اللي غنشوفوها من بعد. الوغ هنا لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير بوسيد لو ميم سين كو لا كوفاريونس. ديما الاشاره ديال لو كوفيسيون دو كوريلاسيون تتكون نفس الاشاره ديال الكوفاريونس. لاحظوا نرجعوا في هاد ليكزومبل ديالنا اللي خدمنا عليه بالنسبه لنا الكوفاريونس خرجت يعني اون فالور اللي هي بوزيتيف يعني قيمه ايجابيه اللي هي 43.51. لا ميم شوز هنا الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير ار خرج لنا 0.99 يعني اون فالور لا ميم شوز هي بوزيتيف يعني قيمه ايجابيه. كون كان خرجت لنا هنا الكوفاريونس بالموان حتى هنا الكوفيسيون دو كوريلاسيون كان يخرج لنا بالموان. توجور تيكون عندهم ميم سين مع عمرهم تكون عندهم دي سين مختلفين. الا خرج لك الكوفاريونس والكوفيسيون دو كوريلاسيون عندهم دي سين مختلفين مثلا هذه بوزيتيف والاخرى نيجاتيف ولا العكس الو هنا تيبين بان لي كالكول ديالك راهم غالطين. ديما خصو يكون عندنا ميم سين. سي كلير بور لي دو. بيان الوغ بالنسبه لينا الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير تيكون ديما محصور ما بين ناقص واحد وواحد. سا فو دير بان الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير ما عمرك تلقاه قل من ناقص واحد وما عمرك تلقاه فوق واحد. اذا ديما محصور ما بين ناقص واحد وواحد. الوغ في تري اتونسيون ا سا. الا خرج لك قل من ناقص واحد صافي دير ناقص جوج ناقص 3 ناقص 20 ناقص 100 راك غالط. ما عمرو تيكون قل من ناقص واحد وما عمرو يقدر يفوت لينا واحد لان اكبر فالور ممكن ياخذها الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير هو واحد. اذا الا خرجك جوج 3 4 كاين ناس اللي تخرج لهم 1000 وزياده هذاك راه غالط لان الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير بالنسبه لينا اكبر فالور ممكن ياخذها اللي هي واحد. اذا ديما راه محصور ما بين ناقص واحد وواحد. سا كلير بيان
Alors, le signe de coefficient de corrélation linéaire, يعني الإشارة ديال le coefficient de corrélation linéaire عندها معنى. إلا كان بالنسبة لنا le coefficient de corrélation linéaire R supérieur à 0. Ça veut dire هنا محصور هنا ما بين الصفر والواحد. يعني لا فالور ديالنا فوق صفر يعني إيجابية. C'est bien. Alors, في هذه الحالة ça veut dire que les deux variables x et y varient dans le même sens. يعني بنا les deux variables ديالنا راه تيمشيو في نفس الاتجاه. Ça veut dire إلا طلعوا غيطلعوا بجوج وإلا نزلوا غينزلوا بجوج. هنا تنهضروا على واحد الريلاسيون اللي هي إيجابية. C'est clair? On parle d'une relation ou bien d'une corrélation positive ولا تنقولوا croissante. عقلوا عليها مزيان. تنقولوا une corrélation positive يعني علاقة اللي هي إيجابية ولا تنقولوا croissante. C'est bien? Alors في هذه الحالة تيكونوا les deux variables ديالنا تيفاريو لو ميم سونس يعني يا غيطلعوا بجوج يا غينزلوا بجوج. لا طلع اكس تيطلع y ولا نزل اكس تينزل y. ساكلا ولا طلع y تيطلع اكس ولا نزل y تينزل اكس. اذا تيمشيو بجوج في نفس الاتجاه. ساكلا les deux variables varient dans le même sens. ساكلا bien. Alors ندوزو الحالة الثانية. إلا كان R هاد الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير خارج بالموان خرج لك بالناقص يعني صغر من الصفر. ساكلا إلا كان صغر من الصفر في هاد الحالة تنهضروا على اون كوريلاسيون اللي هي نيجاتيف. اون ريلاسيون نيجاتيف. شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها أن X و Y تيفاريو في سونس انفيرس عكس بعضياتهم. ساكلا X Y فاري اون سونس انفيرس. شنو معنى؟ أن X إلا تزاد Y تنزل. ساكلار ولا X نزل Y تزاد. ديما غادي نعكس بعضياتهم. ولكن هنا ما تعنيش بان راه ما كايناش علاقه. لا راه كاين علاقه. لان علاش؟ لان كاين تاثير. من تيطلع X Y تنزل. اذا هنا كاين تاثير وبيسكو كاين تاثير اذا كاين علاقه. ساكلار اذا هنا بالنسبه لنا ولكن الطبيعه ديال العلاقه سي اون ريلاسيون اللي هي نيجاتيف. ساكلار علاقه اللي هي سلبيه تاثير سلبي. اذا X تطلع Y تنزل. C'est clair? X تنزل Y تطلع. C'est bien? Alors هنا on parle d'une corrélation اللي هي négative. Ça veut dire بأن les deux variables varient en sens inverse. Alors soit كانت عندنا une corrélation positive ولا une corrélation négative. في هاد الحالات بجوج راه كاينه une relation entre X et Y. علاش؟ لأن Y تتأثر ب X. يعني تتأثر لنا ب X. يعني X عنده تأثير على Y. Alors هنا كان عنده تأثير إذا هنا راه كاينه اون ريلاسيون. سي بيان. Alors ندوزو للحالة الثالثة. إلا خرج لك R تساوي واحد. R تساوي واحد يعني كوفيسيون دو كوريلاسيون تساوي واحد. Alors في هذه الحالة tous les points se trouvent sur une même droite. إلا كان R تساوي واحد تعني شنو؟ تعني بأن لي بوان ديالنا يعني في النواج ديال لي بوان كما شفنا هنا تلقاهم ديجا جايين في سطر واحد. يعني كلهم جايين على السطر. ماشي وحده بحال هنا مثلا تلقاو هذه تحت السطر شويه هذه فوق السطر شي شويه هذه جايه في السطر هذه شويه تحت السطر. سي بيان. الوغ كاينين دي بوين اللي ماشي على السطر. ولكن الا خرج لنا ار تساوي واحد تعني بان هاد لي بوين كاملين غيجيو في سطر واحد يعني غيجيو في اون دروات. ما محتاجينش حنا نديرو الريغريسيون لان الريغريسيون هو داك الاصلاح اللي تنديرو حنا ان لي بوين ما تيكونوش عندنا في سطر واحد وحنا تلقاو يعني ديك الدروات اللي تتكون اقرب ليهم وتنحاولوا تنديروا الاسقاط ضد ديك لي بوين اللي ما كاينينش على السطر ديالنا وتنحطوهم حتى هما على السطر باش تولي عندنا اون ريلاسيون اللي هي لينيير. ولكن الا كان ار تساوي واحد سي بيان ار تساوي واحد هنا تعني بان لي بوين كاملين راه كاينين في نفس السطر. هنا ار كما شفتوا تساوي 0.99 يعني تقريبا قريب تكون اون ريلاسيون اللي هي لينيير ولكن ماشي 100%. داكشي كما لاحظتوا في الدياغرام دو ريغريسيون عندنا بعض لي بوين ما كاينينش على السطر. ولكن الا خرج لنا ار تساوي واحد راه غتلقى كاع لي بوين جايين على السطر. في هذه الحاله تنهضروا على توب دو ريلاسيون. سا كلير تنقولوا بان عندنا اون كوريلاسيون اللي هي بارفيت مثاليه. اون كوريلاسيون لينيير بارفيت. شنو معنى هاد الكوريلاسيون لينيير بارفيت؟ معناها مثلا الى y تزاد بواحد الى اكس تزاد بواحد y تزاد بواحد يعني نفس التاثير اللي تنديرو على اكس تعطينا نفس النتيجه على y. مثلا زدنا اكس بجوج y تزاد بجوج.
alors هنا تنهضروا على العلاقه المثاليه سكون ابي اون كوريلاسيون بارفيت. ولكن في الحاله الا خرج لك ار ايغال 1 ار تساوي 1 سي بيان. الوغ ندوزو الحاله الثالثه اللي هي ما تتكونش عندنا اون غولاسيون. الوغ في هاد لي 3 كان اللي شفناهم سوا ار كبر من الصفر ولا صغر من الصفر ولا تساوي 1، في هاد الحالات بثلاثه راه كاينه اون غولاسيون سي بيان. الوغ الحاله الرابعه اللي عندنا هي فاش ما تتكونش نهائيا عندنا اون غولاسيون، هي في الحاله من ار تساوي صفر. الا خرج لك لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير ديالك تساوي صفر، الوغ في هاد الحاله تنقولوا il n'y a aucune dépendance، يعني ما كاين حتى يعني علاقه ما بين les deux variables. On parle في هاد الحاله على une corrélation nulle، يعني il n'y a pas de corrélation ou bien il n'y a pas de relation، ما كاينش علاقه ما بين x و y. وفي هاد الحاله شنو معناها؟ ان واخا تنغيروا x y ما تيتبدلش نهائيا سي بيان، يعني زيد في x ولا نقص من x y تيبقى ستابل هو ما تيتغيرش. الوغ في هاد الحاله تنقولوا مهما غيرنا x y ما تيتبدلش، اذا شنو ما كاينه حتى علاقه ما بين x و y. حتى دابا استطعنا اننا نجاوبوا على جوج ديال الاسئله الاولين. واش كاينه اون غولاسيون سي بيان، حنا تنشوفوا الا كان ار كبر من الصفر ولا صغر من الصفر ولا تساوي واحد، في هذه الحاله راه كاينه اون غولاسيون سي بيان. ما عندناش اون غولاسيون في حاله واحده الا كان ار تساوي صفر. اذا هذا هو الجواب الاول بالنسبه لنا على السؤال واش كاينه اون غولاسيون. دوزيامون لا ناتور دو غولاسيون، طبيعه ديال العلاقه. الا كان ار كبر من صفر سي اون كوريلاسيون بوزيتيف، ولا كان ار صغر من الصفر سي اون كوريلاسيون نيجاتيف، ولا كان ار تساوي واحد سي اون كوريلاسيون اللي هي بارفيت. الوغ هذا هي الجواب ديالنا على السؤال الثاني اللي هو لا ناتور دو غولاسيون. الوغ الجواب ديال السؤال الثالث اللي هو لانتونسيتي لا فورس دو غولاسيون، يعني القوه ديال العلاقه ما بين لي دو فاريابل. الوغ بالنسبه لنا حنا القوه ديال العلاقه ما بين لي دو فاريابل تنقيسوها بالقرب ديال الكوفيسيون دو كوريلاسيون من واحد ولا ناقص واحد. الا كانت عندنا علاقه ايجابيه شحال ما قربنا من الواحد سي بيان، يعني نبعدو من الصفر ونقربوا للواحد شحال ما تتكون العلاقه قويه. ولا كانت اون كوريلاسيون اللي هي نيجاتيف شحال ما قربنا من ناقص واحد شحال ما تتكون الغولاسيون ديالنا قويه سي بيان. اذا شحال ما بعدنا من الصفر وقربنا من ناقص واحد بالنسبه لنا العلاقه تتكون قويه اكثر. هنا الا خرج لك الكوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير ديالك صفر، الا قلنا صفر راه يا با دو غولاسيون اصلا، تنهضروا على اون كوريلاسيون اللي هي نول. الا خرج ليا 0.1 0.2 0.3 تنقول بان هنا عندنا اون غولاسيون اللي هي فابل ضعيفه، 0.1 0.2 0.3 راه ضعيفه. الا خرج لينا 0.4 0.5 0.6 تنقولوا هنا سي اون غولاسيون اللي هي موين صافي، 0 كما قلت 0.4 0.5 0.6 سي اون غولاسيون موين. الا خرج لينا 0. بيان سور 7 0.8 تنقول هنا اون فورت غولاسيون صافي. هنا تتبدا الغولاسيون شويه تتقوى، علاش؟ لان بدينا تنقربوا من هذا الكوتي ديال الواحد صافي. الوغ لا خرجت لك 0.7 0.8 تتقول بان عندنا اون كوريلاسيون او بيان اون غولاسيون فورت صافي. الا خرج في 0.9 تنقولوا تري فورت، il y a une très forte corrélation ولا il y a une très forte relation entre x et y. ولا خرج لنا واحد الوغ هنا تنهضروا على اون غولاسيون اللي هي بارفيت. الوغ في هذا الكوتي اللي هو الا كانت عندك اون كوريلاسيون اللي هي بوزيتيف. لا ميم شوز الا كانت اون غولاسيون نيجاتيف كما هضرنا على الكوتي اللي هو بوزيتيف نهضروا على الكوتي اللي هو نيجاتيف، سي لا ميم شوز. سا فو دير صفر بالنسبه ليا راها نول، الا خرج ليا ناقص 0.1 ناقص 0.2 ناقص 0.3 الوغ هنا تنهضروا على اون غولاسيون اللي هي فابل. خرج لنا ناقص 0.4 ناقص 0.5 ناقص 0.6 هنا تنهضروا على اون كوريلاسيون اللي هي نيجاتيف مي موين سي بيان. الا خرج لنا ناقص 0.7 ناقص 0.8 تنقولوا اون كوريلاسيون نيجاتيف فورت، لان هنا دخلنا في
0.7 0. يعني ناقص 0.7 ناقص 0.8. يعني بدينا تنقربوا الناقص واحد، تنقولوا il y a une forte relation. الا كانت عندنا ناقص 0.9 دخلنا يعني الكوطي ديال ناقص 0.09 لان قربنا الناقص واحد بزاف. alors dans ce cas on dit il y a une corrélation négative très forte. c'est clair. 0.7 0.8 قلنا forte، 0.9 تنقولوا très forte. c'est clair. on dit qu'il y a une corrélation négative très forte entre x et y. وإلا خرجت لينا ناقص واحد راك بحال الواحد لا ميم شوز، غير الواحد بوزيتيف وموان زان ناقص واحد راها نيجاتيف. اذا الا خرجت لينا ناقص واحد تنقولوا il y a une corrélation linéaire parfaite. c'est clair. bien sûr corrélation linéaire اللي هي نيجاتيف مي حتى هي راها parfaite. c'est clair. alors هكذا تنتعرفوا على دوغري ديال الريلاسيون، يعني لا فورس القوه ديال العلاقه ما بين لي دو فاريابل اللي هما اكس و اي. سي بيان. الوغ نتمنى بان الامور تكون مفهومه، يعني كيفاش ممكن انك تعرف لا فورس ديال الريلاسيون ما بين لي دو فاريابل. الوغ اون جينيرال شحال ما الا كانت ريلاسيون بوزيتيف شحال ما قربنا لواحد شحال ما تتكون قويه، ولا كانت نيجاتيف شحال ما قربنا الناقص واحد شحال ما تتكون قويه. سي بيان. الوغ بقى لينا اخر سؤال غادي نهضروا عليه، لان جاوبنا على الاسئله ديالنا الاولين كما قلنا هنا. existe-t-il une relation؟ طبيعه الحال جاوبنا عليه. لا ناتور دو الريلاسيون واش يعني بوزيتيف ولا نيجاتيف حتى هي جاوبنا عليه. لو ديغري دو ليزون جاوبنا عليه. بقى السؤال الاخير سافدي هنا لي زيستيماسيون، واش ممكن اننا نستيميو الا عرفنا مثلا اكس واش نقدروا نتعرفوا على اي اوتوماتيكمون. الو هنا هذا السؤال متعلق بالسؤال اللي قبل منه بلا فورس دو ريلاسيون. شحال ما كانت العلاقه قويه ما بين اكس و y شحال ما غيكونوا دوك لي زيستيماسيون يعني التقديرات اللي غنديروا شحال ما يكونوا قويين. ولكن الا كانت العلاقه ضعيفه مثلا كانت عندك اون ريلاسيون اللي هي فيبل، الوغ راه حتى لي زيستيماسيون ديالك غيكونوا فيبل، ولا كانوا فيبل راه ما غيكونوش مقبولين. الوغ باش لي زيستيماسيون ديالنا ديك التوقعات ديالنا تكون صحيحه خصها تكون عندك واحد الريلاسيون اللي هي فورت ما بين لي دو فاريابل يعني اكس و y. سي بيان. الو هنا الا خرجت لينا اون ريلاسيون فيبل يعني لي زيستيماسيون ديالنا راه هما غيكونوا فيبل وما غيكونوش مقبولين. ولا خرجت لينا اون ريلاسيون فورت الوغ في هذه الحاله حتى لي زيستيماسيون ديالنا راه هما غيكونوا قويين وغيكونوا مقبولين. سي بيان. اذا بالنسبه لينا لي زيستيماسيون عندهم علاقه بلا فورس ديال الريلاسيون ما بين اكس و y. الوغ كما شفنا عندنا انديكاتور واحد اللي قوي اللي هو لو كوفيسيون دو كوريلاسيون اللي تيمكننا من اننا نجاوبوا على الاسئله بربعه. يعني انديكاتور واحد تيجاوبنا على كاع الاسئله اللي عندنا اللي من خلاله تنعرفوا واش كاينه ريلاسيون ولا ناتور ديال الريلاسيون والقوه ديال الريلاسيون ما بين لي دو فاريابل اي اوسي واش ممكن اننا نديروا دي زيستيماسيون ولا لا. الوغ تنتمنى بان هادشي اللي شفناه في هاد لابارتي ديال الكور ديالنا تكون مفهومه. وطبيعه الحال الا كان عندكم شي مشكل ولا كان شي حاجه ما مفهوماش راه يمكنكم انكم تخليو الاسئله ديالكم وان شاء الله نحاول انني نجاوب عليها في اقرب وقت.